السلام عليكم من سوق نحاله. اليوم اكبر مفاجاة عن سوق نحاله، واحد الثمن والسلعه الهربه. اليوم جبنا لكم deux pièces، l'autoroute وبصدايف شي كيدير. هما اللوان ديالو، اللوان هاي. الموديل الاول، الموديل الاولاني فيه ال gris. اجي، ها هو ال gris، وكاين ال gris بارد، وكاين هاد اللون عاوتاني bleu marine، وكاين هاد الباج. هذا البرومو ديال 3 ايام، الحد هو الاخر ديالو. هاو وكاين هاد المرتديل هذا، وكاين الموديل الثاني عاوتاني. هاو اجي، ثمن خيالي خيالي عند صولد نحاله. ها هما اللوان ديالهم عاوتاني. خاطر السي هشام، ها هو اللي كاين هاد اللون هذا، هاد الشويبي، والتوب ديالو يا سلام، وفيه من L حتى triple XL، كلشي يلبس الدبدوبات. وكاين هاد الموديل عاوتاني، هاو ها ال gris ديالو، والثمن الهربه ديال الصولد نحاله دايرة لهم مفاجاة 80 درهم، والله حتى 80 درهم.